اهلا بكم. هاي باهي، انا ظالمه روحي يا سيدي، استانست هكاك يا خويا. كي واحد يطلب مني حاجة ما نجمش نقول لا، انا استانست هكاك. كيفاش باش نتبدل؟ صحيح باش تتبدل، تنجمش تتبدل بين ليلة ونهار، صعيب على الاخر باش تتبدل بين ليلة ونهار. اما المرة الجاية كي واحد يطلب منك حاجة خذ مهله، خذ مهله، قل له ما نجمش نجاوبك توا، اعطيني نجاوبك بعد بساعة ولا غدوه نجاوبك، ولا خذ مهله. وفي المهلة ذيك خمم بالقدا. شو معناه خمم بالقدا؟ شنو هي الاولويات نتاعك؟ انت عندك شي حاجات تحب تعملهم prioritaires، والحاجة ذيك باش تجي باش تاكلك وقت ولا باش تاكلك جهد ولا باش تاكلك énergie. بجل روحك، تعلم تبجل روحك، تعلم تاخذ مهله. مش انت فلسه، الناس تنزل تقولك تاتاتي وانت تجاوب ب présent. ليه؟ خذ وقت، احسب حساباتك، و surtout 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 بربي ما تبديش تخمم ايش باش يقولوا عليا، ايش باش يخمموا علي. لا، خمم انت في اولوياتك وفي programme ك، وكان عندك متسع من الوقت ما فيها باس. اما راهو زاده لازم ساعة على ساعة تتعلم تقول لا. تنجيو هذيك حكاية. ديما نذكر روحي ونذكركم اللي كان انت ماكش ال priorité نتاع روحك، ما تلومش على العباد اللي هما ما يحسبوكش ال priorité ولا ما يحطوكش في واحدة من les priorités نتاعهم. ديما نذكر روحي ونذكركم. bye bye.